بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم معنا تجربة ايباد برو 12.9 M1. معنا الايباد ومعنا ايباد سمارت فوليو اللي من موقع ابل. اليوم فقط حنشوف تجربة فتح الصندوق، واللي ابل ايباد برو 12.9 انش، الجيل الخامس واي فاي، النسخة يلي معي 128 جيجا بايت. وحنشوف معاها شغلة جميلة اللي هي مسكة البلاي ستيشن 5. واليوم فقط حنشوف تجربة فتح الصندوق. طبعا ابل في الموقع حكت كتير عن مواصفاته، واهم مواصفات انا بعتبرها ناجحة جدا هي الام 1 معالج الام 1 يلي محطوط في الماك بوك برو النسخة 2021. عمليا ابل تقريبا نفس الصناديق السابقة، ما في شيء جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. معنا الايباد، كتيبات، واخيرا شاحن 20 واط. الحمد لله ابل ما نزعت الفيلم كلياته وشالت لنا شواحن، واعتبرت انه ملاك الايباد لازم يكونوا في عندهم شواحن ماك او شاحن تاني. عمليا انا بالنسبة لي لما ابل بتحط معالج M1 في جهاز ايباد هو نفسه يلي بتحطه في الماك بوك برو، عمليا ابل داخل منافسة مع نفسها. المواصفات اللي موجودة في الجهاز انا برأيي يلي بده يروح يميزه عن اي جهاز تاني هذا الصوت الرائع يلي بيطلع من فتح الأجهزة. ايباد حلو جميل. طبعا المواصفات الفنية والتقنية حنحكي عنها بالتفصيل الممل لاحقا، لكن أنا بالنسبة لي أهم تفصيل موجود في الماك بوك برو نسخة 12.9 معالج M1 هو شاشة XDR. شاشة XDR حتعطيك تجربة فظيعة جدا، حتلاحظها في إنتاج الفيديوهات وحتلاحظها في الجيمز بشكل رهيب. ومعانا المنتج الثاني من أبل اللي هو السمارت فوليو، وأبل هيك مطلقة عليه، وبصراحة سعره غالي لكن حبينا نجربه مع نسخة الآيباد وحنشوف كيف حيطلع. طبعا الآيباد بحاجة إلى إعدادات، والإعدادات حتكتمل بعد هذا الفيديو. طبعا نحن هلا عمليا تجربة الفتح فقط، ونشوف محتويات الصندوق اللي هي أصلا ما بتغيرها أبل. وهذا السمارت فوليو فقط، وهيك انت بتكون غلفت الجهاز بالكامل. لاحظوا فتح الجهاز، بإمكانك تستخدم الجهاز بهذا الشكل، وبإمكانك تستخدمه بهذا الشكل. شغلة حلوة بصراحة من أبل إنها تعملها، لكن السعر $75. $75 أنا برأيي إنه كتير على كفر. $75. أهم شيء USB Type C يلي جاي مع الجهاز، والكاميرا الأمامية والخلفية الخرافية،
و4 سبيكرات من الجانبين، 1 2 3 4، هتعطينا أداء مفترض يكون جدا خرافي. وهنشوف مسكة البلاي ستيشن كيف حسب التحديثات الأخيرة اللي أطلقتها أبل بال14 وال15. مفترض كل الأجهزة اللي بتدعم iOS 14 أو الآيباد 14 فما فوق هتدعم مسكة البلاي ستيشن 5. طبعا هلا عشاق البلاي ستيشن حينزعجوا من هذا الكلام، لكن عمليا إن كانت أبل هتعمل لك شيء تقدر تلعب بالمسكة بألعاب تدعمها أبل أو تدعمها بلاي ستيشن، طبعا ما حيشتغل هون، ألعاب بلاي ستيشن ما بتشتغل. لكن إذا في إلها مقابل في الآيباد أكيد كلها حتشتغل، ما عليك إلا أنك تفعل الزرين وتشبك وانطلق. بالنسبة للمواصفات تبع الجهاز حنحكي عليها بالتفصيل في الفيديو اللاحق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.